ما درناش الموديفيكاسيون. يلا قلنا الدومين ديال الديفينيسيون ديال لوغاريتم. شوفوا عفاكم الين دخلنا الين دخلنا على الحصه اللي فاتت. رطوا البال قلنا الدومين ديال الديفينيسيون ديال الين داكشي اللي في وسط الين كيفاش خصو يكون. يلا فكروني داكشي اللي في وسط الين خصو يكون كبر من الزيرو قطعا صافي. دونك دي اف واش قلنا اكس ابارتيان ار دائما تبقى هذه هي تيل كو هادشي اللي في وسط الين كبر من الزيرو كبر قطعه من الزيرو. شي حاجه اخرى ما كايناش في وسط الين ما تنوصلهاش كاع. كاين الين والمقام صافي ولا عندنا كسر. دونك عندنا اكس ابارتيان ا ار وتنعزل هاد اكس دونك 2 اكس سوبيريور ستريكتومون ا 1 x appartient à R tel que x supérieur strictement 1 sur 2. وقلنا تنمشيو تنرسموا هذا المستقيم في الوسخ ياك هادشي كنا درنا ديك المره. هاد 1 sur 2 كناخذوا 1 وداك ها هو جبت هذا للجهه الاخرى. الا كان هاد الضرب شي جهه اخرى تولي قسمه وحيت هذا بوزيتيف ما قلبناش الترتيب كون كان نيجاتيف كون قلبنا الرمز صافي. اون فوا تنوصل لهذا تنعزل اكس واش كبر ولا صغر ولا تيخالف تجي تندير داك المستقيم في الوسخ. ها هو هذا المستقيم شنو هو ار ها هي اكس ابارتيان ار شنو ار قلنا هي موال لانفيني بلس لانفيني وتنشوف 1 سور 2 ها هو قلنا كبر دونك ليمين ديال 1 على 2 صافي. وغادي نجي ونرسم عفاكم هاد لا تكنيك ديال الوسخ راه مهمه بزاف تتحل مشاكل ما باغي تضغط واش اللي كاين علاش كاين في المنطقه هذا واش دابا تيتكتشف في نعم لا ما تيوش لا ديري في الوسخ. واش غادي نجي ندير قلنا اشنو هو الدومين ديال الديفينيسيون هو من 1 على 2 حتى بلس انفيني هذا الخط فوالا بدا عطينا 1 سور 2 1 سور 2 بلس لانفيني بلس انفيني دائما اوفر. هذا بغينا نديرو اوفر علاش لانه توا ستريكتومون الا عندي او ايغال هنا تيولي مغلق والا ما عنديش ديك او ايغال تنديرو مفتوح. باش نعرفوا او ايغال لا لا دائما داكشي في وسط ستريكتومون انا باش تعقل باش تعرفها صافي. دابا لا دوزيام اشنو لا دوزيام سهله ما صايبش. لا دوزيام اشنو هي لا دوزيام اف دو اكس ايغال كلشي تيبان لي ياك ln 1 moins x moins 2 x au carré moins 2x au carré صافي. استاذ بغينا نديرو نوريك كيفاش واخا يلاه قول لي سي بغينا نديرو دي اف بعدا دي اف ايغال ايغال اكس ابارتيان ا ار x appartient à r استاذ بغينا ندير داكشي اللي وسط اللي هو موان اكس 1 moins x سوبيريور strictement à 0 2x au carré ما تنوصلهاش 2x au carré ما تنوصلهاش هادشي علاش قلت لنا حيت ما كايناش في وسط ال ما كاينش في المقام صافي. وغادي نجي ندير بحال هكا x appartient à r خصني نعزل x تنحلوا معادله متراجحه اون فيت تنجي هنا بلس 1 تنتي الجهه الاخرى بعد عطينا موان x كبر من موان 1 هذا موان ما خصوش يبقى عندي هذا موان ما خصوش يبقى عندي كنقلبوا ولا الاشاره فوالا الا قلبت هذا اشاره تنقلب الرمز دونك اش بيعطينا x appartient à r tel que خص يبقى x بوحدو كان كبر تولي انفيريور ستريكتومون à 1 علاش انفيريور رد البال كلشي علاش اش درنا ضربنا هنايا في موان 1 وضربنا هنا في موان 1 ولا عقلتوا في لي سويت اش كنا تنديروا ضربنا في نومبر نيجاتيف تيتقلب هذا الرمز صافي باين. ها هو اكس صغر من واحد وغادي نجي اون فوا عزلت اكس اش تنجي تندير تنمشي ترسم داك المستقيم في الوسخ قلنا موال لانفيني حيت اكس ابارتيان ار بلس لانفيني وتندير هاد 1 ها هو وبغينا صغر من 1 هي اش اليسار ديال 1 ها هو يا موال لانفيني 1 غادي نخليكم تصاوبوا دابا نصح هادو هي موال لانفيني دائما شوفوا الرتبه تمشي من اليسار لليمين ديما تمشي في نفس لوردر موال لانفيني حتى 1 صافي صغر من واحد هي هادشي درنا بالليموني صافي. يلا كلشي قدنا 13 جاي تقرا وما جايبش معاك دوبله اش بغينا نديرو شوف هنا باغي شوف هنا تي اف قلنا اكس ابارتيان ا ار تيل كو تنقلب على المقام قول لي المقام هنا شنو هو اكس ناقص 3 قلنا المقام تنديرو ديفيرون دو 0 اي اش كاين عندي في وسط الين اكس كبر قطعه من الزيرو فهمتي دابا وهنايا اكس مازال لا ماشي مشكل بحال صافاك شويه جو صاحب صافي. بس هي واحد نجا صح شوفوا هنا قلنا اكس ابارتيان ا ار بلاتي تنبقى تنكتب هاد اكس ابارتيان ار حتى تنعزل اكس
هاد اكس راه معزول هذا مازال ما معزولش دونك اكس ديفيرون دو ديت موان 3 جا اخرى بتولي بلس 3 تنقلب الاشاره هادشي الا كان بلس ولا موان الا كان ضرب هاد الرقم ما تنقلبوش اشاره اي اكس كبر قطعه من الزيرو اون فوا وصلت هنا تعزل اكس هنا تعزل اكس هنا قلنا تنديرو ترسموا واحد لا دغوات شوف هنا شوف هنا شوف هنا الشريف هذا تغلط شوف هنا وتندير لا دغوات من هنا موان لانفيني بلس لانفيني اشنو هما لي نومبر اللي عندي تنديرهم في لوردر دائما الصغير فيهم على اليسار والكبار غاديين على اليمين الصغير واش هو 0 الكبير هو 3 وتنجي قلنا تنسبق سوبيريور او لا انفيريور داكشي اللي عندي هنا الا عندي انفيريور هي الاولى الا عندي سوبيريور هي الاولى ها هي سوبيريور دونك اكس كبر من الزيرو ها هما دونك هاد الجهه هادي اللي على اليسار ما بقاش تهمني نديرها بالاحمر هادي ما بغيتهاش ما بغيتهاش هادي صافي مشات دونك انا خدتها من 0 حتى 3 3 حتى هي ما بغيناهاش اكس ديفيرون دو 3 وجاتنا في هاد الانترفال حنا اللي بغينا دونك اش غادي ناخذ من 0 حتى ل 3 وبنحبس وبنزيد عليها اونيون من 3 حتى بلس لانفيني صافي باين هادشي هاد الموديل هكا مزيان وغادي نجي ندير شوف هنا صاحبي من اليسار لليمين فاش تنبغي نرتب اشي ساليت كبار وساليت صغار تنجي من هنا تنبدا في الميم اوردر من 0 حتى ل 3 من 3 حتى بلس لانفيني ها هي من 0 حتى ل 3 0 اوفر حيت كبر قطعا 3 حيت ديفيرون دو 3 اونيون 3 حتى بلس لانفيني وهذه لقيت الداف قلت لا كاتريام لا كاتريام شوف هنا انا بنصحها اف دو اكس ايغال انتبه اف دو اكس ايغال ln x plus 1 le tout sur 2x moins 3 df قلنا تتبقى نكتبها هي x appartient à r tel que اش عندي في وسط المقام ولا في وسط ln اشنو هو المقام 2x moins 3 المقام هو 2x moins 3 كيفاش خصو يكون كبر لا ما تيسواش زيرو ديفيرون زيرو المقام تندير تساوي تنجي لها هو ما تيسواش زيرو اي ممكن نبدا باش ما بغيت ماشي مشكل واللي في وسط الان عندنا في وسط الان اكس زائد 1 خصها تكون كبر قطعا من الزيرو صافي ونبقى غادي تنعزل لي زيكس انا ما معزلش اكس انا ما معزلش اكس بتعطينا اكس appartient à r tel que 2x différent de 3 et x supérieur à moins 1 شنو هي؟ كان عندنا ديفيرون دو زيرو هذا ديفيرون دو زيرو هي وموان 3 دينا الجهه الاخرى بحال كنحلوا مع هذا ولات 3 على جينا اي زدنا هنا 3 وزدنا هنا 3 ناقص 3 زائد 3 مشات في حالها وبقى لنا 3 صافي باينه شي انا دونك x appartient à r tel que x différent de 3 sur 2 fois 2 مشات لتحت et x supérieur strictement à moins 1 ودابا ترسم المستقيم عاوتاني ترسم مستقيم هو في الوسخ هذا الوسخ موان لانفيني بلس لانفيني وتنجي تنشوف موان 1 هو الصغير ها هو 3 sur 2 كبر منه وتنجي تنشوف عندنا سوبيريور عندنا x supérieur à moins 1 عندنا x supérieur à moins 1 دونك اليمين ديال moins 1 ها هو والمشكله قلنا عطاني 3 sur 2 ما بغيتهاش دونك خصني ندير لها نضرب عليها ها هي مشات دونك اش هو الانترفال اللي بغيت هاد لابارتي اشوري اللي اليمين دونك من موان 1 حتى ل 3 sur 2 اونيون من 3 sur 2 حتى بلس لانفيني وغنجي نكتب الدومين ديال الديفينيسيون اللي هو موان 1 3 sur 2 exclu voilà 3 sur 2 plus l'infini يلا قادتو لا سانكيام واخا شوفوا معايا قلنا لا سانكيام داف شوف معايا ياسين دابا انت خصك تشوف التصحيح تمشي تعاود هادشي في الدار x appartient à r tel que اش كاين عندي في وسط ln x كبر قطعه من الزيرو et x plus 2 différent de 0 علاش حيت كاين فاش في المقام شوف هنا واخا قالتي صح شوف انت وحلي معايا دماغك واخا انتبه غادي دقه x supérieur strictement à 0 et x différent de moins 2 واخا قالتي صحيح انتبهوا معايا هادشي جديد عليكم عزلت اكس هنا قلناش غادي نديرو الوسخ المستقيم هذا اللي تعلم المستقيم تعلمتي لي دغيا حتى انتم شحال ما داير هي دغيا تعلمات لي في النهار الاول حتى انت وحتى هاد المصيبه حتى هو لا حتى انت فعلا انا شفتك حتى انت طول بال ها هو 0 طول بال او 2 موان 2 باردون بيكون هنا 0 شوف رتي البال ها 0 موان 2 بتكون على اليسار ديال 0 ولا اليمين
اليسار ولا اليمين قولها اليسار اليمين صافي اشنا هو هذا اليسار موان 2 ردوا البال واخا ردوا البال تمشي لكبر هي الاولى اكس كبر من زيرو واش هاد الجهه باقي تهمني هاد الجهه اللي على اليسار ما تهمنيش واش فيها شي حاجه بغي نحيدها واش كاين شي حاجه بغي نحيدها من هنا لا ما كايناش دونك اشنا هو الانترفال 0 بلس لانفيني علاش جات هنا اوفر حيت اكس سوبيريور ستريكتومون غنمشيو ل 6 زكاي وانتبه راه خصك تنتبه اكثر كان انفيريور كنديرو اوفر ستريكتومون تا اوفر صافي لا علاش حيت خصها تنتبه حيت هي خصها تنتبه معايا مزيان رد البال سكتنا تا هي بغات تكون هاد سكتنا يلاه وهذا اكس موان 4 ردوا البال دي اف شوف هنا انت x appartient à R tel que x moins 4 مالا différent de 0 et supérieur strictement à 0 صافي تعجبتكم x appartient à R x différent de 4 et اكس كبر من 0 صافي شو ما هكا كتجينا خدام انا خدام الخدمه هذه ماشي تنتفلاو ماشي تنقطع عليك الا كنت خدام راه ما تنبيش هكاك قليل فاش تنجاوب الا كنت خدام صافي ندور لك باش تحبس مرتي تعيط ليا ما تنجاوبهاش كاع ما تعرف كاع اش واقع علاش عيطات ليا وحق الله سالي تنعيط 4 قلنا x supérieur strictement à 0 ها هو تناخذ بعدا كبر فوالا وقلنا 4 ما بغيناش ها هو 4 ما بغيناش تنخدم دونك على من 0 4 union 4 بلس لانفيني صافي ها هي من 0 حتى ل 4 union 4 بلس لانفيني شوف المصيبه شوف عاد تنسى شوف هنا والله ما تنسى يلا شوف 7 اشنو فيها باش تشوفوا كاع لي فارياسيون اللي كاينين 7 f de x égale 1 sur x plus 1 moins 2 ln de x صافي تاف قلنا هي اش x appartient à R tel que x تاف قلنا x appartient à R tel que x supérieur strictement à 0 et x différent de 0 انتم بجوج تفهموا عرفتي باش مزيان هاد لا ريبيتيسيون داكشي يسق في الراس بحال انت تولفي انا ممكن يكون هنا وممكن يكون هنا كبر من 0 et x différent de moins 1 صافي فوالا وترسم المستقيم الى عزلناهم فوالا تنجي تندير موان لانفيني عافاك شوفوا هنا شوف هاد لا فارياسيون ديالها عافاكم انتبهوا معايا ها موان 1 ها 0 حنا بغينا اكس سوبيريور ستريكتومون ا 0 دونك هاد الجهه واش هاد الجهه باقي تهمني دونك من 0 بلس لانفيني ديريكتومون 0 بلس لانفيني صافي 8 قلنا 8 شنو هي f de x égale 1 plus 3 sur x شحال ما غلط هنايا ln de x عافاكم هنايا خصكم تعرفوا حتى ديك فوق بالضبط فوق الطبله ذكر جيك انت اكس بلس 1 يلا x plus 1 فوالا شنو هي x plus 1 x plus 1 فوالا فوالا tf x appartient à R tel que ردوا البال هنايا تنقلب على المقام فين هو المقام هو x صافي واش شتي علي علي حيد داك التليفون غادي يخسر معاك استاذ انا صافي واش تقول لك انا كيف اش كيف فهمتيها د 1 sur x ما 1 sur x خديتها درت 1 sur x ولا ناخذ ماشي 1 sur x ودرتها من بالي لا ما كاينش حاجه ديرها من بالك منين جبت انا واش عمرك دابا انت خرجتي من الدار ومشيتي تسخرتي لمالين الدار غير هكا قال لك راسك دايره هي 3 على 8 لا 3 على اكس هاديك 3 على اكس انا فاش بات لي على 8 درت على درتي اكس منين درت بلاتي مخالفه ردوا الباقي ايوا شوف هنا علي غلطتي انت غلطتي شوف هنا هو ما غلطش انت اللي غلطتي شوف هنا اكس ديفيرون دو 0 هذا اللي كاين في المقام اي اكس بلس 1 supérieur strictement à 0 عندنا اكس réel appartient à R x différent de 0 et x supérieur strictement à moins 1 وترسم المستقيم نفس الحاجه دابا خصكم تحفظوا لي هادشي موان لانفيني بلس لانفيني صافي ما باقيش تقلبهم علاش
حيتاش من الاول خديت لا بتعقلياك، لا بتعقلياك دابا زعما هادو يوجين اشوفي راه اسمعي لا قلبهم لي واتشي سمعي غادي تقولي الين داكشي اللي في وسطها يقلبوا لك داك النقط. كبر من الزيرو، داكشي اللي في المقام ديفيرون دو زيرو صافي هادشي اللي بتعقل. دابا اكس لا ما كانش 11 عدد سكتنا نعم اكس لا ما كانش 11 عدد ما تنحطوش انا صافي ما حدا والو. صافي اكس كبر من موان 1، ها هو موان 1 وقلنا اكس ديفيرون دو زيرو. لا من موان، شوفي الارتباط هاد البلاصه الليمونيه كبر من موان 1 دونك بناخذ من هنا. انا راه هاد العام زعما الا كملتو بعقلي راه اخر زعما راه ما عندكم ما تسالوني راني صحاح. من موان 1 حتى زيرو ياك شحال من وليدات عندك ويلي. لا مسكين داك السؤال كان تيقرانا حماق مسكين. لا ترقب له اش بتقابليني بشي كاميرا شتي داك الفيديو مسكين قرانا حمق قابلتيني مزيان. ترقب له كتقول لها مره سنابات. شي واحد علاش حيدنا الزيرو؟ لا كونديسيون قلنا اللي عندنا اكس او كاري بلس 1 كون كبر من الزيرو. بغي نسولكم فهمت اكس او كاري بلس 1 تكون كبر من الزيرو؟ حنا غادي نشوفوا، حنا نمشيو دابا للوساخ ونشوفوا عندنا اكس او كاري بلس 1 كبر من الزيرو ايكيفالون اش اكس او كاري كبر من موان 1. بغي نسولكم واش عمر اكس او كاري غتكون صغر من موان 1؟ علاش؟ حيت حنا عارفين ان الا كان اكس ابارتيان ا ار اكس او كاري مالو سوبيريور او ايكال زيرو دائما كلشي عارفها مزيان. دونك اكس او كاري بلس 1 كبر من 1، زدنا واحد هنا وزدنا واحد هنا، داكشي كنا نديرو في لي سويت عقلتو. دونك 1 كبر من زيرو، دونك اكس او كاري بلس 1 مالا كبر من زيرو دائما كيف ما كان اكس ابارتيان ا ار. دونك واش عمر هادي غتكون صغر من الزيرو؟ لا عمرها غتكون تسوى زيرو؟ لا. دونك الدي اف هو ار، هو من موال انفيني حتى بلس انفيني ديريكت. هذه الصعوبه فيها ماشي في الحساب ولا هذه في الاناليز. صافي باش ندير هاد اللعيبه انيا الا بغيت نحل هاد المعادلات اللي فيهم الان ردوا البال غير هادو زيدين نشوفوا في شي لعيبات الا ردوا معايا البال. الا عندي الان تتسوى الان ديال شي نومبر تسوى الان ديال شي نومبر ردوا البال ايكيفالون. الا عندي الان تسوى الان تنحيد الان تناخذ هذا اللي وسط هنا تسوى هذا اللي وسط هنايا. دونك اكس ايكالا 3 لقيت اكس تندير لونسومبل ديال لي سوليوشن اس وتندير 3 اونتر كروشي صافي لي زاكولاد. هذا مثال بسيط، هذا مثال بسيط صافي. نبداو استاذ يلا يرتب تيبان ولا تيبانش؟ ها هو كاين استاذ لي سيتياسيون صعيبه استاذ. حنا غادي دقه ردوا البال. دابا ندير لكم واحد ليكزومبل اخر ردوا البال عافاكم. شوفوا معايا هنا كيجان الا عندي الان باغ اكزومبل ديال اكس بلس 3 ايكال الان دو 2 الان دو 2 اش غندير ايكيفالون اش غن اكس بلس 3 سيري اكس بلس 3 ايكال 2 ايكال 2 تنحيد الان ولكن قاعده يعني اش تيساوي داك الان الا عندك الان شرط البال عندك الان ديال غرانت اكس تيسوى لنا الان ديال واحد غرانت يكغيك وبغيت نحيد الان فوالا تناخذ هادشي اللي في وسط الان تيسوى هادشي اللي في وسط الان اكس ايكالا يكغيك صافي. ولكن اش هي لا كونديسيون تكون عندي الان تتسوى الان ما يكونش عندي مثلا 3 الان ولا هنا موان الان صافي يكون عندي الان تيسوى الان صافي مزيان. نحيدو هادشي ما يبقاش هنا. نسولك استاذ سولني استاذ تنجي اكس زائد 3 تيكالا 2 استاذ وديك الساعه تنحل المعادله هي نكملوا صافي اكس بلس 3 ايكال 2 وتنحل المعادله كيما ولفين تنعرفوا اكس ايكال 2 موان 3 اللي هي موان 1 دونك اكس ايكال موان 1 وتنجير اس هو موان 1 صافي مزيان حتى لهنا. يلا غادي نرجعوا دابا لي زيكواسيون ديالنا. نرجعوا ليكواسيون نيميرو 2. شوف عندنا الان اكس تتسوى لنا 2 الان 5 وعندنا اكس قلنا ابارتيان ا 0 بلس انفيني. هذا الدومين ديال الديفينيسيون ياك عافاكم. شوفوا هنا زعما اكس فين كاين ضروري خصنا نعرفوا اكس فين كاين. يا قلنا داكشي فوسط ان خصو يكون بوزيتيف وكاين فوسط اكس دونك كبر من الزيرو. شوف شنو هو المشكل اللي عندنا في هاد ليكواسيون ديما بوزيتيف داكشي اللي فوسط الان لا الدومين لا ماشي دائما غير داكشي فوسط ان خصو يكون بوزيتيف. ردوا معايا بقى قبل درنا واحد الدومين ديال الديفينيسيون لقينا فيه مولا انفيني 1 الا عقلتو صافي
ولكن باش يكون داكشي في وسط الين بوزيتيف. ردوا البال اشنو البروبليم اللي عندي هنايا، واش يتسجل ان الين ما تتسواش الين تتسوى دو الين، دونك صنحيدوها دو من هنا. كاين ولا لا؟ كاين مشكل. الا عقلتوا الحصه اللي فاتت انت ما كنتيش انت وبوكنيت، شوفوا معايا الحصه اللي فاتت اش قلنا؟ الا عندنا واحد لو نومبر بي مضروب في الين ا تعطينا هي الين ا، الا كان عندي الضرب خارج الين اش تولي اس في الداخل ديال الين، وتولي هنايا بيسونس بي صافي. الين بيسونس فوالا بتعطينا الين 5 بيسونس 2. عقلتوا على شي الحصه اللي فاتت ولا ما عقلتوش عليه؟ تفرجيش في الفيديو صيفط لكم هادشي في لا فيديو، اش هضرنا صيفط لكم لا فيديو، صيفط لكم لا فيديو، صيفط لكم لا فيديو، صيفط لكم لا فيديو صاحبي وما تفرجتوش فيها صافي. ردوا البال عافاكم. دونك اش بتعطينا هي الين دو اكس، الين دو اكس قلنا ايكال الين ديال 5. هي الا كان عندنا الضرب خارج الين تيولي بيسونس لداخل. وانتبه هنا هادشي مهم اكثر من هادشي اللي تعرف ليه. شوف معايا اش لقينا دابا، لقينا الين تتسوى الين. ردتوا البال رجعنا للحاله فاش كنا في الاول. انتم تردوا بالثمن غادي تصعبوا بشوي بشوي. فهموا لي هادشي ساهل باش نبقاو غادي نطلعوا النيفو تنفهموا بشوي بشوي، تنبنيو لي زانفورماسيون. x égale 5 puissance 2 اللي هي 25. دونك x égale 25 وقلنا الا جاوبنا s اجي 25 لا 2 puissance 2 5 puissance 2 صافي. هاي واش فهمتي هادشي ولا ما فهمتيش؟ الا عندنا الضرب خارج تولي بيسونس لداخل. هادشي هذاك معكم في لاكلاس بهذا الفصل. استاذ دابا اللي عندنا استاذ شي رقم حدا يا بلاتي تنجي استاذ الاستاذ ديك العدد. اي دابا غنوريكم لي زيكزومبل لي بلو سامبل وديك الساعه بداتو قالتو نتوما. شوفوا معايا قلنا لا تخوازيام اش فيها؟ ردوا البال الين ديال اكس موان 1 ايكال 0. دابا مشكل ان الين تتسوى لنا نومبر. شوف هنا ردوا البال. لا ما تونسطومش هذاك هي الاكس فين كاين باش داكشي يكون صحيح. شوفوا معايا عافاكم هنا هذيك الاخرى اش درنا فيها اكس موان 1 ياك. شوف هنا الحل الاول واخا ردوا البال. دابا عندنا واحد بشي بروبليم هنا ان الين تتسوى عدد. قلنا هنا الين تتسوى شي عدد في الين، دابا عندنا الين تتسوى لنا 0 مشكله. ولكن الحصه اللي فاتت كنا قلنا اشنو هو العدد اللي تنعوض في الين وتعطينا 0؟ الين دو 1 ايكال 0. دونك هاد 0 نقدر نغومبلاسيه ب الين دو 1. كاينه ولا لا؟ دونك هادشي ايكيفالون الين ديال اكس موان 1 ايكال الين دو 1. دونك اش ولات عندي الين تتسوى الين، دونك ايكيفالون x moins 1 égale à 1. Équivalent x égale 1 plus 1. Tu as plus. Donc il y a 2. Équivalent x égale à 2. Donc غادي نديرو s هو 2. سهله ما صعيبش. حنا غادي دقه بشويه ولكن ما كانتش عندنا زيرو. ما كانتش عندنا زيرو. شي عدد اخر. حنا غادي دقه شوف الخير والبركه صافي. غادي تقادو لنا غادي نعطيكم شي حاجه تقادوهم راسكم هنا دي زيتوال تقادو ماشي في لا سيري قادو هادو قادو لي هادو بلاتي نحشي هنا غنديرو لا كوريكسيون ديال ايطوال الاولانيه. رد البال شوف هنا قلنا لوبجيكتيف اشنا هو؟ شوف هادي واخا صحيح واخا رد البال الين ديال اكس موان الين دو 2. عندو تصنتو وسيروا معايا في الخط. واخا تصنتو سكت. شوف هنا قلنا لوبجيكتيف هاد الخاصيه دابا اللي خدمت معكم تحاولوا توصلوا لهادشي اللي خدمت معكم. ليكزومبل الاولاني اش حاولت ندير؟ طول بال ليكزومبل الاولاني اش درت فيه؟ عندي الين دو اكس تساوي الين دو اكس خرجنا بين القاعده. ليكزومبل الاخر ما بيناش القاعده، حاولنا نوصلوا لداكشي اللي درنا في ليكزومبل الاولاني. تولي عندي الين تساوي الين عاد خديت اكس تساوي داكشي اللي في وسط الين. حتى في هنايا ما عنديش الين تساوي الين، حاولت ندير الين تساوي الين. كاينه ولا لا؟ دونك في هادو كلهم واش خصنا نديرو؟ نحاولوا نكتبوا الين تساوي الين. ايوا رد البال شوف هنا نرسك راسك. شوف هنا ايكيفالون باش تولي عندي الين تساوي الين اش غادي ندير؟ نتا هذا الجهه الاخرى وتعطينا هي الين اكس ايكالا الين 2. دير هذا الجهه الاخرى تقلبت لي الاشاره. احنا خرجنا الين تساوي الين. واش كاينه ولا لا؟ ايكيفالون لا غير كوانسيدونس هذيك. حتى كي وجد دار اكس موان 2 ايكالا 0. دونك اكس ايكالا 2 راه صحيح اكس ايكالا 2 ولكن لا فاصون باش قلتها خطا. مره اخرى ديرها خطا. واخا شوف غادي يحسبوها لي غلط. اكس ايكالا 2 وندير لونسومبل ديال لي سوليوشن هو 2.
يلا بلا ميم فاصون عاوتاني هاد دو زيتوال حاولوا تكتبوا الان تسوى الان شوف فيها جس على دوزيام. شوف هنا شوفوا هنا الله يرحم باكم. شوفوا هنا لا دوزيام. اشنو لا دوزيام؟ لا دوزيام اش عندنا فيها الان اكس كولومبيا. شوف هنا كولومبيا. شوف موان 3 الان دو 2 ايكال 0. قلنا لوبجيكتيف كامل شنو هو نحاول نوصل الان تيسوى الان فوالا ايكيفالون الان اكس تتسوى 3 الان دو 2. دينا هذا الجهه اخرى تقلبات ليه الاشاره. عندنا لا بويسونس عندنا فيها مشكل. قلنا اي ضرب خارج الان تولي بويسونس داخل الان. ايكيفالون اش ln x égale ln 2 puissance 3. Équivalent x égale à 2 puissance 3 اللي هي 8. Donc s هي 8. صافي. بغينا نمشيو ل 3. ديك ليطوال تروازيام ايطوال شوفوا هنا هي اش ln 2 x plus ln 2 5 égale à 0. ردوا البال الكوارث. انتم الكوارث الله يلا البروسيات. بروسية عاد التصويرة أستاذ رحمة. واخا ومزيان. شوفوا هنا donc ln de x égale moins ln de 5. ردوا البال دابا شنو المشكله عندنا موان قدام ln خصنا نحيدوا الموان. اش قلت لكم في الحصه اللي فاتت الا بغيت نحيد موان قدام ln بنقلب الاشاره اللي قدام ln فوالا تيتقلب داكشي اللي كاين في وسط ln. هاد موان بيولي بلس تتولي ln ديال 1 sur 5. اش كنت ديروا ما درتيش دونك ماشي ولكن جبتي التير ما شاء الله. قلنا الا قلبنا اشاره قدام الان تنقلبوا داكشي اللي كاين في وسط الان. تفكرتوا هاد العجباده؟ فكرتي انت؟ سي الله يمسخك كاع ما كنتش. استاذ ايكيفالون اكس ايغال 1 sur 5. كانت عندنا هنا بحال يلا شوفوا هنا شوفوا هنايا شوفوا الله يرزقك. شوفوا مزيانه باقي مزيان بخير. انتبهوا هنا شوفوا هنا انا 0.18. قلنا خصنا لوبجيكتيف هو الين تكون تسوى الين. اول حاجه بعدا خصنا الين اكس تكون معزوله في واحد البلاصه على اليسار بحال المعادلات العادي اللي تنعرفوها. هو الين اكس خصو يبقى هنا دونك موان الين دو 2 خصها تمشي للجهه الاخرى. دونك الين 5 بلس الين دو 2. والمشكله في هاد بلس خص هاد بلس يتحيد. وعندنا قاعده تقول لك الا عندنا بلس ما بين دو الين تولي برودوي في الداخل ديال الين. دونك بيعطينا هو ايكيفالون الين اكس ايغال الين وتنديرو فوا وتنشد هاد 5 ها هي وهاد 2. دونك اشنو هي اكس ايغال 5 فوا 2 اللي هي 10. دونك اس هي 10. وبغينا نمشيو تقادو دابا نتوما 4 اي 5. نعم عافاكم. ردوا البال مع هاد ليكواسيون. هاد ليكواسيون فيها واحد بشي بروبليم. هاد ليكواسيون بغينا نخدمو عادي ولكن بيكون واحد المشكل. قلنا الدومين ديال الديفينيسيون ديال ليكواسيون هو 0 بلس لانفيني. اكس هاد اكس اللي خصنا نلقاو خصو يكون بوزيتيف. فهمنا؟ بغينا نحلو هاد المعادله عادي. عندنا الين شوف هنا الين تتسوى الين هادشي هو اللي كاين في وسط الالين. الا عندي الين تتسوى الين تنطير الالين تيبقى 2 اكس ايغال اكس موان 3. بسيط صافي. ايكيفالون تنحل هاد المعادله عاديه تنجمع لي زيكس على اليسار. هاد اكس بيجي لهاد الجهه تقلب ليه اشاره موان اكس ايغال موان 3. 2 اكس موان اكس هي شحال؟ جوج الاكس تحيد منهم واحد الاكس حاب يبقى اكس واحد اللي هو موان 3. دابا تيبقى واحد المشكل. شوفوا معايا قلنا اكس فين كاين؟ في 0 بلس انفيني يعني اش موجب. واش هاد اكس هذا اللي لقيت موجب؟ لا دونك هاد ليكواسيون واش عندها اون سوليسيون ولا ما عندهاش؟ كاين في 3 لا ما عندهاش 3 بلس لانفيني ماشي مشكل. 3 بلس لانفيني واش ها هو 3 بلس لانفيني واش هذا ابارتيان 3 بلس لانفيني؟ لا. دونك هذا ما كاينش في هذا الانترفال. دونك واش هذا سوليسيون؟ لا. ماشي سوليسيون. دونك ليكواسيون واش عندها سوليسيون؟ لا. هذا تيتسمى لونسومبل فيد. ما عندها حتى سوليسيون. كاين لونسومبل فيد زعما ما عندها حتى سوليسيون. مجموعه فارغه ما تيحطوهاش. اي باش تفهموا الحفاظه ما بغيناش الحفاظه بينا شو الحفاظه بينا ولكن شويه ديال الفهم. الانسان يكون فاهم اش تنديروا ماشي عاوتاني خدام بلا نبات. تفهمنا؟ يلا شوف هنا شوف هنا شوف هنا. اسمحي لي لا ما ريح دابا شوف معايا هاد ليكزومبل 5. هاد 5 مهم. شوف هنا 5 ln de x égale ردوا البال 2 ايغالا بحال تاع زيرو اللي درنا غير هو غير هذا ما فيهش ln. كاين واحد بشي بروبليم x appartient à 0 plus infini. شوفوا عافاكم هنا الا عندنا ln
الى ان الين تتسوى نومبر. رطوب انا نوريكم انا منين جات، هو الاول. اشنو هو العدد اللي الى عوضتو في الين تيعطينا واحد؟ زيرو. الين دو زيرو، ديرو في كالكولاتور ديال الين دو زيرو، هو واحد. دير الين دو زيرو، سير يلاه ديرو الين دو زيرو. الين دو 1 هو اللي زيرو. الين دو 1 زيرو، ولكن تا الين دو زيرو هو هو شو الين دو 1 الين دو زيرو بين حنا الين دو زيرو شحال؟ الين دو زيرو. اييه ايغ ورا لهم انت الين ولا لهم الين دو زيرو ايكالا ايرور مات ايرور ماشي تا سانتاكس. المات تما فيه خطا، مات ايرور خطا، ما كاينش الين دو زيرو. وتنضل نقول لكم انا الدومين، وتنضل نقول لكم الدومين ديال الديفينيسيون ديال انا شي هذاك الدومين ديال الديفينيسيون هو 0 بلس لانفيني، يعني الاعداد اللي ممكن نعوض زيرو هما الاعداد البوزيتيف وما تيسواش زيرو. يا بلاتي يا بلاتي يا بلاتي يا بلاتي دابا كاين شي علامات تقدر يلقى ديك تاع مات ايرور الا بحثت فيها مزيان. هو انت انا بحال قيتها صافي. يلاه شوف معايا، ربطوا معايا بعد. اشنو هو لو نومبر اللي تنعوضو؟ اشنو هو لو نومبر اللي تنعوضو في الين تيعطينا 1 هو او الين او ايكالا 1 صافي مزيان. الين او ايكالا 1 ما تلقاش، ما كاينش تما او بوحدو، كاين او بويسونس. شوفوا معايا قلت انا قلت لنا يمكن نعوضو واخا شوفوا معايا. كيفاش السينتاكس؟ السينتاكس هو الطريقه باش تنكتبو. شوفوا معايا الين دو اكس ايكالا 2 قلنا 2 هي اش هي 2 فوا 1 كاينه ولا لا؟ 1 قلنا شنو هو 1 هو الين او ماشي هو او الين هو 1 دونك هي 2 فوا الين او صحيح ولا لا؟ نديرو لا بيس فوالا تولي لا بيسونس دونك اش الين اكس هي اش الين او بويسونس 2 الين او بيسونس 2 دونك اكس شحال تيسوى؟ اكس ايغال 2 لا بيسونس 2 2 او بيسونس 2 x égale e puissance 2 دونك s هي e puissance 2. ردوا البال، لا هو ما غاديش دير بحال هكا. الا بغيتي تجاوب بغيتي دوز ديريكتومون لهنايا. انا نوريكم كيفاش غادي ديروا. دابا نوريتكم هي منين جات باش تفهموها، باش ما تبقاش ديك البوان دانتيروغاسيون كيفاش درنا لها. ها كيفاش غادي نخدم ان الين دو اكس ايكالا واحد لو نومبر ايكيفالون. حنا شنو لوبجيكتيف عندنا هو نلقاو هاد اكس صغير، دونك خصنا نحيدو الين. الا ان الين تتسوى نومبر اش نجي تندير ديريكت اكس حيدت الين تندير او. اون فوا تنحيد الين شوف فوالا وقت ما حيدت الين هاد لو نومبر تيولي بيسونس. وقت ما حيدت الين تنكتب او في الجهه الاخرى وهاد العدد تيولي لنا بيسونس. كان واحد بيبقى او صافي نعم الا كان واحد بيبقى هو او صافي. دونك اش اس هي او بيسونس 2. دابا جيت وانا نقول لكم مثلا الين اكس الين موان 1 ايكالا 0 صافي. الين دو اكس موان 1 ايكالا 0 خصنا ما يمكنش يبقى هادشي هكا، خصنا الين اكس تتسوى نومبر ايكيفالون الين اكس ايكالا 1. دونك دابا عندنا الين دو اكس ايكالا نومبر، بنحيد انا داك الين بندير اكس ايكالا او بيسونس 1 اللي هي او صافي. وهي القاعده اللي هضرنا عليها الين او ايكالا 1 صافي. دونك اس في هاد لا سيتوياسيون هو او. دابا غتمشيو غتقادو لنا هادي 5 يلا قادو 6 وقادو 7 يلا. هنا الله يرحم باكم 6 اشنا هي 6 الين ديال 2 اكس الين ديال 2 اكس ايكالا 1 اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني. وانتبه معنا صافي باش نتناو نكون مني عليك. الا حيدت الين اسمع الا حيدت الين بقى عندي 2 اكس وقلنا الا حيدنا الين تندير او في الطرف الاخر. بطبيعه الحال شنو لا كونديسيون الين تكون تتسوى لنا نومبر الين ايكالا نومبر فوالا او بيسونس 1 وهنا تيبقى اي نومبر تيولي او لا او بيسونس داك لو نومبر اييه فوالا بحال دابا الا كانت عندنا 3 باتولي او بيسونس 3 صافي. هي او بيسونس 1 sur 2 اللي هي او بيسونس 1 قلنا هي او دونك اس لونسومبل ديال لي سوليسيون هو او sur 2 علي. اما تطلع ليا تما هكاك واش غنشرح صاحبي هادشي راه مهم. لا واخا فهمتي انت اش تنسى صاحبي. شوف معايا قلنا عاوتاني 7 لا 7 ايام قلنا فيها الين ديال اكس سور 3 بلس 4 ايكالا 0. شنو البروبليم اللي عندي هنايا؟ ما عنديش الين ايكالا نومبر. دونك اول حاجه باش ندير هاد الخاصيه خصني عندي الين ايكالا نومبر. دونك هاد لو نومبر خصني ندير للجهه الاخرى ايكيفالون اش قلنا الين اكس سور 3 ايكال موان 4 صافي.
دابا عندي ln ايكال نومبر دونك خصني نحيد ln شوف هنا شوف x sur 3 حيدنا ln اش بيبقى لنا بغينا ندير او هذا بيولي بويسونس موان 4 ماشي بالضروره يكون عندي واحد باش ندير او صافي واش فهمتيني علي اشوف واخا فهمتي الحاجه خصها تلصق في الراس فهمها بوحدها ما كافياش هانيك تقدر كاع ما تكونش فاهم ما تعرفش تجاوب احسن من فاهم في الباك بعدا ايكيفالون قلنا عندنا x sur 3 هاد 3 قسمه بغينا نديوها جا اخرى بغات تولي ضرب فوالا صرنا x égale 3 fois e puissance moins 4 il y a 3 e puissance moins 4 donc s l'ensemble des solutions هو 3 e puissance moins 4 قلنا غادي نمشيو ل 8 فوالا صرنا ln x moins 1 moins 2 égale à 0 عاوتاني مشكل ما عندناش ln égale à nombre لو ميم بروبليم خصنا ln تكون تسوى لنا ان نومبر رد البال ln ديال x moins 1 égale à 2 خصنا نحيدو ln ln égale à nombre نحيد ln بيبقى لي هادشي في وسط ln x moins 1 égale à e وتيولي هذا بيسونس بيبقى لنا هاد موان 1 من الاتجاه الاخرى بيعطينا x ما خرجنا انا واخا تبان e puissance 2 plus 1 donc s e puissance 2 plus 1 نرجعوا للا troisième قلنا 3 واخا بلس 1 صحيح رطوا البال بحال دابا ليكزومبل 3 اللي كنا درنا ln de x moins 1 égale à 0 قبلاش قلت لكم نديروا ln de 1 هو 0 وبيعطينا ln égale à ln نطبقوا على هذه الخاصيه اللي بحال دابا درنا جديده x moins 1 égale à e puissance 0 e puissance 0 هو شحال لا حسبوك هو 1 اي عدد اس 0 هو 1 دونك قبيله حنا درنا نيت 1 x égale à 1 plus 1 حيت هذا هو 1 x égale à 2 هي درنا في لا troisième قبيله دائما شوف هذه القاعده ديما صحيحه قاعده جينيرال نورمالمون صافي عافاكم فهمتوا هذا الشيء